قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل. السلام فونو. اليوم صوبت واحد الطرح ديال الملاوي كيحمق، ساهل توجدوه دغيا وكبير ما شاء الله ومورق من الداخل. بقاو معايا كملوا الفيديو باش تعرفوا شكون اللي كان هاد الملاوي ما شاء الله عليهم. ما تنساوش الصلاة على الحبيب المصطفى، اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم آل سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. شو كيجي ما شاء الله مع سخون، ما قديت كاع نحلو لكم. فن فن، غير جربوه وردوا عليا الخبر وبالصحه والراحة. بسم الله على بركة الله. العجينة كنحتاجو زلافه ديال الفينو، زلافه ديال الدقيق الابيض، الملحة والماء دافئ باش غنعجنوه ان شاء الله. صافي كناخذوا ال bol ديال العجينة، كنديروا الماء، كنزيدوا عليه الدقيق والملحه وكنديروه يتعجن. من بعد ما نعجنوه غنغطيوه ونخليوه يرتاح واحد ساعة ساعتين على حسب الوقت اللي عندكم، ما فيه لا خميره لا والو، ما تخافوش منه. واللي عجبته الوصفة يترحم على با وخويا وجميع موتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وشافي مرضانا ومرضى المسلمين يا رب. صافي من بعد ما خليته يرتاح، صافي دابا نقطعو des boules بحال المسمن العادي، هانتم شوية كبار، ولكن ضروري تبقاو معايا باش تعرفوا المسمن شكون اللي غياكلوا معايا. صافي غنكورو بهاد الطريقة، من بعد هو نخليه يرتاح واحد شوية. صافي من بعد غندوزو طريقه باش نصوبو، نوريكم كيفاش نصوبو هاد الملاوي الساهلين. للتوريق غنحتاجو تقريبا واحد 200 حتى ل 250 غرام ديال الزبدة، كاس ديال الفينو، وخميره الحلوى خمارة وحده. صافي غنخلطهم مزيان، وهادو باش غنورق ان شاء الله باذن الله. صافي العجينة ديالنا بعد ما ارتاحت شوية كناخذو السمنة الاولى كنسرحها شوية. صافي كندهنها بشوية الزبدة والدقيق اللي خلطت في الاول. صافي غناخذ الثانية حتى هي ندير ليها نفس الشيء، غندهنها بالزبده والدقيق، وغندير وحده فوق وحده باش تجيني ملويه كبيرة. صافي دابا غنسرحها على شكل مسمنه، كل ما رققتوها كل ما كانت تكون النتيجة زوينة. حاولوا ترقوها مزيان. ما تنساوناش ان شاء الله من الدعاء، الله يجعلنا من العتقاء من النار يا ربي يا كريم، حنا وكاع المسلمين يا ربي، من قال لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي دابا من بعد ما رققتها، نتوما رقوها اكثر، انا ديال دراني، نتوما حاولوا ترقوها مزيان. صافي غندهنها بداك الخليط عاوتاني ديال الزبدة والدقيق بهاد الطريقة. صافي غندير على شكل مسمنه. صافي غنبدا نجمعها دابا، ما تروليوهاش حدا بعضياتها، ديروها بحال ما غديروا مسمنه شوية شي عريضة. صافي وندخلوا داك الحواشي بهاد الطريقة. صافي نوريكم واحدة اخرى، نتمنى تكون الطريقة واضحة. غنسرحوا الاولى، غندهنوها بالخليط اللي عندنا ديال الزبدة والدقيق الفينو وخميره الحلوى، ونعاودو نسرحوا الثانية. هاد الملاوي راه كيجيو ساهلين ومورقين زوينين بزاف، وما كياخذوش لكم الوقت بزاف، لان تقريبا كنديروا جوج في وحده. صافي نسرحوهم بهاد الطريقة بحال مسمن عادي. من بعد غنلويوه، غير جربوه راه ما تندموش على هاد الطريقة، ديما تبقاو ديروها راها ساهله. كاملين درت déjà المقله تسخن. صافي غنبدا نقرص في الملاوي ديالي بهاد الطريقة. من الاحسن ديروا papier باش تهزو، تجيكم الطريقة سهلة في الهزان. حاولوا ترقوه مزيان، ال volume اللي درتوه هو اللي كيبقى لكم. المقله. صافي غندير الملاوي ديالي بهذه الطريقة يطيبوا ان شاء الله وباذن الله. صافي غير يشدوا شوية من التحت غنبدا نقلب فيهم. هذا هو الشكل ديالهم النهائي، ما شاء الله كيجيو كيحمقوا ومورقين ولداد بزاف، غير جربوهم كيجيو فنين. ايوا صافي خدمة تاعت في بلاصة الناعس، ها هو جا السي طوطو ضرب كلشي وخلانا كنتفرجوا، ما جينا فين نجيو ناكلو لقينا سلاهم هو. ايوا بالصحة والراحة، ها شكون اللي كالهم. ايوا جربوهم وردوا عليا الخبر. السلام عليكم، بالصحة والراحة.